أهلا بيكم في غوص عميق جديد. النهاردة بنستكشف موضوع مهم جدا، هو أثر ذكر الله على حياتنا. معانا تحليل مفصل وهنحاول نفهم إزاي الذكر ده مش مجرد عبادة، لأ، ده ممكن يكون أساس لحياتنا الروحية والنفسية وحتى العملية، يعني كأنه بيئة روحية وقوة دافعة. بالظبط. والمصدر اللي معانا بيوصف الذكر وصف لافت جدا بانه قوة القلب وروح الحياة، والاهم كمان انه بيعلي مكانته، يعني ممكن تكون اعلى من اعمال مادية زي الانفاق مثلا. مثير للاهتمام فعلا. والقرآن زي ما المصدر بيوضح مش بس امر بالذكر، لا، ده امر بالكثرة فيه، واذكروا الله ذكرا كثيرا، كأنه بيقول ان دي حاجة اساسية ومستمرة. طيب خلينا نبدأ بتعريف الذكر نفسه الأول. إيه هو بالظبط حسب التحليل ده؟ يبدو إنه مفهوم واسع قوي. تماما، هو مش بس كلام باللسان، التحليل بيشمل القلب واللسان والجوارح كمان، يعني تعظيم ربنا، تمجيده، وكمان الامتثال لأوامره ونواهيه. أي حاجة تقربنا لربنا بتدخل تحت مفهوم الذكر ده. هل في زي درجات أو مستويات للذكر؟ أيوة، ودي نقطة جوهرية عشان نفهم العمق. المصدر بيصنفها بشكل منهجي، في مرتبة عليا وهي ذكر القلب، ودي بتنقسم اتنين. اتنين إزاي؟ الأول وهو الأعلى على الإطلاق التفكر. التفكر في عظمة ربنا وآياته في الكون وفي نفسنا. التحليل بيعتبر ده أفضل أنواع الذكر. التفكر نفسه ذكر؟ بالظبط، لأنه بيغير الإدراك. النوع التاني في ذكر القلب هو استحضار ربنا عند الأوامر والنواهي، يعني لما تيجي تعمل حاجة أو تمتنع عن حاجة تفتكر ربنا، وده حسب المصدر أفضل حتى من ذكر اللسان مع حضور القلب. يبقى التفكر والاستحضار دول قمة الهرم. طب والمراتب التانية؟ بعدها تيجي المرتبة اللي ممكن نقول عليها الأفضل عمليا في يومنا، ذكر اللسان مع حضور القلب، يعني تقول الذكر وانت مستشعر معناه، وبعدها ذكر اللسان لوحده من غير تركيز قلبي. ورغم انها أقل مرتبة، المصدر بيقول ان ليها أجرها، وعلى الأقل اللسان مشغول بحاجة كويسة. يعني حتى لو الواحد مش مركز قوي برضه فيه فايدة. صحيح. وأخيرا الذكر العملي، ذكر الجوارح، الطاعة نفسها، زي إقامة الصلاة، القرآن سماها ذكر، وأقم الصلاة لذكري، أو غض البصر مثلا. التحليل بيربط بين القول والفعل. جميل جدا. طيب ننتقل للأثر النفسي، وهنا التحليل بيقدم فكرة يعني لافتة جدا، الذكر كعلاج إلهي معرفي سلوكي، وطبعا بيستشهد بالآية المعروفة ألا بذكر الله تطمئن القلوب، بيربطها مباشرة بالسكينة ومواجهة القلق اللي بنعيشه كتير. فعلا، والنقطة دي التحليل بيربطها كمان باللي بتلاحظه الدراسات النفسية الحديثة، يعني الممارسات الروحية والتأمل وتأثيرها الإيجابي على الصحة النفسية والصلابة في مواجهة الضغوط. فالذكر زي ما المصدر بيوصفه بيطرد الوساوس، بيشرح الصدر، وبيقلل إحساس الوحشة أو الغربة الروحية. وده ياخدنا للأثر العملي أو الدنيوي. هل فعلا في روابط ملموسة بين الذكر وأمور حياتنا اليومية؟ التحليل بيقول إيه في النقطة دي؟ طاقة وقوة جسدية، يمكن من خلال أثره النفسي اللي بينعكس على الجسم. والله دي زاوية يعني جديدة شوية على ناس كتير. طيب إيه كمان في الجانب العملي؟ في كمان الربط الواضح بين الذكر وخصوصا الاستغفار وبين الرزق والبركة. التحليل بيشير لآيات بتربط الاستغفار بنزول المطر والمال والبنين، فالذكر بيجيب البركة. والبركة هنا بمعنى الخير الإلهي المستمر والزيادة فيه، وده بيخلينا نفكر في النجاح بشكل مختلف، مش بس الكمية، لا، الجودة والاستمرارية والمباركة في اللي عندنا. تمام. وفي بعد أخلاقي كمان مش كده؟ حماية السلوك. بالظبط، لما اللسان يكون مشغول بذكر ربنا ده في حد ذاته حماية من آفات اللسان، الكذب، الغيبة، النميمة. لسان مشغول بالخير صعب ينشغل بالشر، والتحليل بيربط قلة الذكر بالنفاق، وبيستشهد بالآية لا يذكرون الله إلا قليلا. طيب وفي المواقف الصعبة، المصايب مثلا، إزاي الذكر بيساعد هنا؟ دي نقطة مهمة قوي. الذكر وبالذات الاسترجاع، يعني قول إن لله وإنا إليه راجعون، ده بيدي إطار إيماني للتعامل مع القضاء والقدر. بيصبر يعني. أيوة، وبيخفف الصدمة. الآية لكي لا تأسوا على ما فاتكم بتشير للمعنى ده. الاسترجاع بيحول تركيزنا من الخسارة للتسليم لربنا واليقين بالرجوع إليه، فبيدي صبر وقوة داخلية.
يبقى الخلاصة من الغوص ده حسب المصدر اللي معانا إن الذكر ده مش مجرد كلمات بتتردد، لأ ده منهج حياة شامل بيأثر في القلب والنفسية والسلوك، وبيجيب طمأنينة وقوة وبركة. تماما. ونقطة أخيرة ممكن نسيب المستمع يفكر فيها، التحليل بيأكد على حاجتين: استمرارية الذكر، يعني لا يزال لسانك رطبا، وفي نفس الوقت بيقول إن التفكر هو أعلى المراتب. المعادلة دي محتاجة وقفة. بالظبط. في السؤال اللي بيطرح نفسه، لو كان التفكر والتأمل في عظمة ربنا هو القمة، طيب تخصيص وقت هادي ومنتظم للنوع ده من التفكر ازاي ممكن يغير حياتنا اليومية بشكل يمكن أعمق من مجرد الذكر اللفظي المستمر حتى لو القلب حاضر فيه؟ دي نقطة تستحق التأمل فعلا.